السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ الواحد صاحي كده النهاردة، ما تعرف تسع يوم العيد ولا عاشر يوم العيد ولا المهم، هي حياة ملخبطة واحنا مش فاهمينها ودينا عايشين وخلاص. فصاحي كده على خبر بيقولك ان العلمية رضوى الشربيني بتقولك ان الكاتبة بتقولك ان البنات ما بتحبش تاكل لحم الخروف، ولكن بتحب ترتبط بيه. ايه؟ ما بتحبش تاكل لحم الخيوف، ولكن بتحب ترتبط بيه. ايه يعني؟ ايه نضحك؟ ايه يعني؟ ما الداعي من هذه الدعابة اللي ملهاش اي 30 لازمة؟ ما الداعي انك انت طالعة؟ يعني انت عايزة ايه يعني؟ يعني لذاذتك دي يعني ما تفهميش يعني، انا مش فاهمك يعني يعني ايه؟ ايه ما بتحبيش تاكل البنات ما بتحبش تاكل الخروف ولكن بتحب ترتبط بيه؟ فين الضحك في هذه الجملة؟ ولا انت خلاص عايزة تعملي ترند وشوشرة كده والبنات تسقف لك، البنات المعقدة اللي هتسقف لك؟ تمام. ولا هي عشان ياسمين عز بتنصر الراجل انت طالعة بقى عاملة فيها بقى البت بقى الزعيمة بتاعت البنات، البت اللي بتدافع عن حقوق المرأة، والبت اللي اداها مسيحة، اللي هي بقى مفيش راجل بقى عاجبها ولا في راجل مالي عينيها ولا ايه؟ ولا انت مين معقدك بالظبط يعني؟ انا ما مش فاهم دماغك دي رايحة فانهي داهية؟ فليه كده؟ عايزة تبقي لذيذة استلذي بعيد عننا، احنا دماغنا وجعانة. الرجالة خلاص طهقت، هتطلع من هدومها. فما الداعي من هذه السخافة وخفة الدم الغير محدودة الغير متناهية اللي هي بتصيب الإنسان بالقيء، فممكن نرجع في وشك. وفي رجالة تخينة ممكن تفسي وتزلط في وشك، خلي بالك يعني. فالموضوع كبير، فهتيجي على الرجالة هيبهدلوكي، خصوصا ان الرجالة الأيام دي بتضرب كرنب كتير أوي يعني. ففكك من نونا، فكك من نونا، احنا ماشيين بعلاج. انما انت عشان تعملي لك حبة بروجندا وهبل وبتاع، فانت تطلعي بقى تتكلمي على الرجاله؟ لا، فكك وخفي شويه واهدي واشربي ليموناده وهدي اعصابك واتجوزي يا ستي، او شوفوا جوزها ده عامل ايه معاها بالظبط، عشان الامور تهدى بس خف تعومي، عشان احنا ماشيين بعلاج، احنا على الله حكايتنا. والسلام عليكم.